أنا أعتبرها أسعد لحظة في حياتي. الذي ليس إن أولاد بلادي أنا غير على اللي تسمع. قصيدة الأولى: حبك أقوى، هذا ما قاله إيسنطي، فالجوار ملكي لتقتلي ضعفي وتزيلي مأساتي. سوف لن يرضيك، سوف لن يرضيك عذابي يا قبلة قصي، فأنا لن أخلف عهدي. أصابك الإعصار بين مد وزجر. أنت الدار ما بقيت، فإن خذلوك أشم حربي، لأن في هواك راحة قلبي، وأهلك سر في دمي. الذكريات حية ينطق بها كبريائي. أنت مرعم في عمق هذا الوطن، تتخلصين من أوجاع مخار يسري بين الواقع والاضطرار. أنت المقولة تداوي آلام الجراح فينا، فلا تلومينا في هوائي، ولا تحرمينا من حبات رملك. فأسوارك أصلب من حديد، وجنانك تربى بها كل حفيد. أرضك قصة للموتى مروا من هنا بريحها، لم يوصل تحت الغراضي بحفار قبورها، لا قوم اشهدوا على غرامها. قبلة المنتهى أنت على الذين ماتوا بسببها، هي أرض المغربين بشهوة العبور، لكن الإسمنت غزاها من أعالي الهضاب الصامتة. كان الشاعر يرى مراكب المسافرين وزرقة المحيط. في غياب وجهها بكت ساعتها، وللعمر نقول سلاما لمن هو أقوى، سلاما لمن غاب ولم يغب، سلاما لمن خاض حرب الخروج، سلاما لمن عانقك يوما، سلاما لما هو آت فانتظريه.